زكية عجبتها، قالت لك ندي هذه ولا ال vert. واش راكي tata؟ ça va؟ لاباس؟ عجبك تليفون يا خي؟ هاي هاي قلت لك réglage برك parce que جديد tata ولا غا جديد. هي coucou البنات، صغو راني وليت، سمحوا لي live او يروح لي في وجهي، ما يعطينيش حتى l'agence باه نقول لكم. ما فهمتش، يتبلوكا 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 ويروح. البنات عاودوا تلموا، بارطاجيو s'il vous plaît و merci beaucoup. ما تنساوش موعدنا في ال live الجاي، قلت لكم الخميس على 6 تاع العشوه. عاودوا تلموا. نأكد لكم سيدي اذا كنا من الحيين bien sûr. ما ربي ان شاء الله. طول لنا ربي، هذه كلش باذن الله، ان شاء الله يطول. حسبي الله ونعم الوكيل في اللي رامي سينيالي وقلوبهم خارجه برك. normal بامي سينيالي والغاشي الله يبارك، اللهم زيد وبارك. يجيو يسينياليو لي في العتبه. والله الحمد لله احنا متكلين على الارزاق بيد ربي ما بيد. bien sûr، ما شاء الله سيليا. ما نظلموش في الناس، ان شاء الله الناس ثاني ما تظلمناش وما تجيش جهتنا. راني نصنطي معاكم من live ل live. خلاص ما لا reste branchée comme toujours. قطيفة الهوا حبيبتي، هذه ثاني قطيفة الهوا كامل، قطيفة الهوا. قطيفة الهوا. وشنو البنات، راهي قطيفة الهوا تا غادي تلبسيها حتى في الصيف parce que ربي يبارك. الهوا في la soie ها. كل ملاح، ربي يعيشك حبيبتي. والله غير كامل ملاح، تشوفي هذه تقولي هذه. ماما يحوسوا يشوفوا العباية، حطي لهم الكوبون. اعطيني هذيك العباية اللي كعبت حبه. البنات دقيقة تزيد تهزلكم. دقيقة برك مدام. راني بارطاجي ونعاود ليندا ديدا، ان شاء الله la prochaine fois حبيبتي. كملوا بارطاجيو البنات. ها من الحبات اللي قعدوا البنات، قعدت هذه. اصبروا دقيقة. روعه روعه روعه، la taille هما des tailles standard البنات parce que شوف 40. منورة كالعادة، ربي يحفظك. عايشك. شوفي هذه راهي في ال doré beaucoup plus، هذا l'arrière تاعها، هذا devant. voilà هذه noir في ال noir البنات، les modèles كامل خلاصو، بقات حبه حبه حبه. اللهم زيد وبارك، اللهم لك الحمد. قدامكم والله يبارك، جبنا كمية كبيرة، يسمى ماناش نقول لكم حبه حبه، يعني هذا مكان وهذا ما خلاص. راكم شفتوهم، انا toujours نكون معكم في ال live كي نحل كي نحط كي كلش، سما باش تعرفوا الكميات الهائلة. حتى كي نسوقوا البنات نديوكم معنا. انا نديوكم معنا، يسمى toujours راني نحط لكم واش راه مني الحل حتى نحط، يسمى ماشي تعيشي. حطيتو عباية القطيفه oui راهو يتقطع الله غالب، signal بزاف. كاين الطنبوله ولا لا؟ oui حبيبتي البنات الطنبوله تبدا من اليوم حتى نهار الخميس على 6 تاع العشوه. البنات نهار الخميس على 6 تاع العشوه راح يكون live تاع قش تاع روب عبايات، واش فيه ثاني؟ روب والعبايه، والعبايه beaucoup plus وبيجاما. والبيجاما البيجاما جبت لكم حاجة البنات بسعر خيالي. ارض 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 سنة ان شاء الله عن بوتيك سيليا، سلعه ارض، يسمى اللي ما لبسش معانا ما يزيدش يلبس. وشنهي toujours كي نحط تجيو، ما تجيوش غدوه وغير غدوه parce que راكم جيتو وشفتوا السلعة راهي تبيع روحها. الطنبوله الطنبوله نهار الخميس على 6 البنات restez branchées. راني درت لكم اللي قعدوا سوتيانات اللي قعدوا les sous-vêtements، راهي داخله كمية هايلة français bien sûr. toujours نقول لكم راهي سلعه مريم هاك. ما شاء الله top، ربي يحفظك tata. انا نشهد عليك راكي تروحي تدينا في les lives complets والحمد لله ما تجيبيش من سجنانت. كاين قداه من وحده دير live ودير سلعه تروح تسلع من عند راجلي في سجنانت، والله غا انا نشهد. voilà البنات حنا رانا نجيبو. انا يهمني حتى تاجر، انا المهم واش في حانوتي، واش يحبوني الناس، واش نجيب، راكم على بالكم بهم. فوطو شوية مضبطه. انا قلت لكم ثلاث قناطر تاع سلعه، اللهم زيد وبارك، كل كرتون فيه قنطار. راهي حطات لكم سيليا، هذا جاو عندهم ايامات كي كنا حنا غايبين tellement la charge في الحانوت، تسمى نقصنا نص السلعة باش نزيدو نحطوا السلعة الاخرى. وشن هي راني ما نحطوها لكمش كامل، راني نحط لكم بالكرتون parce que كل كرتون راهو فيه قنطار البنات، وراني نحلو قدامكم comme toujours. وراني قلت لكم فيه سلعه جديدة بسعر ال solde باش نتفاهموا، يسمى اللي راهي m'intéressée توجد صواردها وتوجد ال paquet وتجي عند بوتيك سيليا. ان شاء الله يكونوا كاين les tailles ويعطيك ان شاء الله يكون كاين les tailles. كاين حبيبتي كاين les tailles البنات. ال solde تاع 500 راهو خلاص، بصح ال solde اللي جاي ثاني presque ما يتميش على هذاك بزاف. وشنو هي؟ راهي سلعه جديدة بسعر ال solde، انا قلتها لكم وعاودتها لكم. هام les sous-vêtements اللي قعدوا البنات، قعدت كمية قليله. كاين توصيل، oui حبيبتي. وراهم داخلين البنات les sous-vêtements les complets، سما slip و soutien، راهم داخلين بقوه. رانا حاطينها لكم toutes les couleurs و toutes les tailles كاملين في الكبير، beaucoup plus موصيني في les tailles كبار. même ال corbeille اللي وصيتوني تاع l'éponge راهي شونا، هي اللي مستكلفه بهادو. واللي بغات bien sûr، اللي بغات سميهم les gaines، موصاوني قدام وحده على les gaines، bien sûr تجيني للحانوت باش كي دزهم لها شونا في كاغطهم. توصيل كاين حبيبتي، كاين. تاع اللي مخدومين بالدواء، des gaines spéciales، surtout اللي عندها ال ventre وعندها واش حابة تدرق، راهم كاينين، راهم داخلين لنا بقوه. les gaines و les sous-vêtements راهم داخلين، même les déshabillés ان شاء الله بربي، ان شاء الله les déshabillés français راح ندخلهم بقوة بقوة بقوه. تاتا زيدي حلي لنا محل عايشك للملابس الداخليه. ان شاء الله حبيبتي، pourquoi pas. كاين بزاف ان شاء الله سلعه داخله وكاين بزاف les projets. كيما راكم تشوفوا، هذا واش راهو disponible pour le moment. رايحين نقول لكم البنات، bien sûr ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم. سلعه وجوده وحسن معامله. اني جيت وشريت، ربي يبارك وربي ينور في طريقكم، امين ان شاء الله حبيبتي. الدفع عند الاستلام ام لقمان؟ non حبيبتي، par CCP. راكم top، merci حبيبتي. سيليا number one، ربي يخليك عمري. تاتا راكي منوره، عايشك. اوكفي لي مليح نشوف العباية. البنات، هاي اللي تحاوس تشوف العبايه، شوف من غير روبه تاع الفراشة مازال كاين موديلات هذوك. ماما نعتي لهم عايشك هذو تاع ال solde. مريم اعطيهم لها عايشك. البنات، هذا هو ال solde اللي راهو كاين اللي بقى. بقاو حبيت دوك نحوزهم لكم في cintre، parce que دوك نحط السلعة ويعود الحانوت complet، ما عنديش واش ندير. البنات، والحمد لله هذوك العبايات تاع 500 كاين اكثر من، كي دخلنا لهنا الحانوت، اكثر من 80 عبايه، ما بقات حتى وحده. سما تاع 500 خلاص وبقات هذه 480. كانت 1680 ولا 480. البنات، هذه بقات، بقاو زوج حبات، بقات ال 46 490، هاي بقات ال 46، زيدي 44 وال 46. راني ما نشفاش من بعد كي تعيطوا لي البنات، يسمى احكموا على هضرتي هنا في ال live، parce que راني من بعد ما نشفاش. راني قلت لكم هذه ثاني بقاو فيها ثلاث حبات، ال 44 ها. مساء الخير من وين تسوف؟ مساء النور. ثلاثة. البنات، هادو بقاو هادو. هاك. هادو ال solde. هادو بقاو لي زوج جلالب، راني سولديتهم لكم prix choc. هذا prix ما تلقاوهش في الاحلام. هذه 380، جلابه مغربيه، ها باش نتفاهموا البنات. هاي واش قعدت والاخرى؟ jaune فندي. هادو اللي درتهم لكم ال solde هذا اليوم، يسمى لي m'intéressée ماذا بها تجي اليوم، ما تجينيش غدوه تقول لك شوفي لي شتا حبه، مين نجيب لك حبه. هادو هما، ها هادو راهم 380، راهو prix choc. البنات، راهو في المغرب وماشي هذه سومتهم. راهم حوايج ال solde لهنا، ما نجي نخلص ال live يخلصوا. سما الله غالب، قد ما نجيب كمية 80 عبايه، الله يبارك ما شاء الله، وتخلص 80 عباية قضينا عليها في ساعتين. انا قلت لكم البنات، راني جبت ثلاث قناطر قش، يعني تتصوروا كرتونة على طوالها. اي حطيتهم لكم سيليا في شونا، normalement حطيتهم لكم، رانا صورناهم وحطيناهم بتتاكدوا باللي سلعتنا راهي المصداقية هي شعارنا toujours كما ما كنقول لكم. هادو ثاني بقاو زوج حبات. هذه تاع sport la taille 38 وهذه standard، voilà فيها هذه من تحت. ما جبتي شوية اللور. هادو قدام. 500. 500. هذه راه كان سعرها الاصلي 1280. ها كشما عروس راهي مازالت ما كملش جهازها، سما prix choc. شوفوا واش باهيين les châles Dior Chanel. هادو هما اللي بقاو بالحبات، c'est bon يخي مريم؟ oui، هذا هو قاش ال solde اللي بقى. اللي قعدوا، يسمى اللي راهي m'intéressée تجي تشري، surtout العرايس، و surtout bien sûr تشريها وتخبي. كما نضل نقول لهم انا، الشتاء ضيق ماشي كما الصيف طويل. الشتاء راهو janvier février ان شاء الله نكونوا مصيفين اذا كملنا ربي يطول. مشكورة على كل المجهودات اللي تقدميها لينا، ربي يحفظك حبيبتي. العياد ولا راهي داخله السلعة بقوة والاسعار toujours نقول لكم ارض ارض ارض. هذا واش نحب نقول لكم. مساء النور، ربي يوفقكم، امين ان شاء الله. مشكورة على كل المجهودات اللي تقدميها لنا، ربي يحفظك حبيبتي، تستاهلوا ما اكثر. البنات، الغاشي في الحانوت راهو غمنا شويه، ما قدرناش، ما نقدروش نحرجوا. نطول معكم ال live. ما نقدروش نحرجوا. بصح الله غالب، ولا راكم شفتوهم قبيتهم، راه هي وراجلها وسما beaucoup plus يجيو نسا مع رجالتهم باش ما نحرجوهمش في les lives. خير وخير، سما نقطعوه دوكا وانتظرونا نهار الخميس. الخميس على 6. البنات، اللي ما تكونش هنا راني ما نزيدش نتفاهم معاها مره. des fois ما تقراش، تقدر نديروه قبل. استناو نهار الخميس. المهم استناونا نهار الخميس، parce que دوكا راهم عقاب les TD، كما اليوم ما قراتش العشوه، هم ساعة يجيو les profs، ساعة ما يجيوهمش. يسمى اذا ما قراتش العشوه راني نحط لكم à l'avance. à l'avance، ما نقعدوش ل6، parce que راكم شفتوا 6 المغرب. البنات، يوصل ال live ال1000 مشاهده راح يكون ثلاث هدايا للسحب من القش جديد بالديت. voilà، باش تكونوا على علم، وهذو ماشي باش تطلعونا ال live. ال live تاعنا الحمد لله من بكري، وال live تاعنا طالع من بكري، وحنا تجار ماشي من اليوم ولا من البارح. حنا رانا نديروها هذه pour plaisir، c'est tout. البنات، دوكا انتهلاو في رواحكم، مرحبا بكم كامل. انا ثاني ريحه الخبز، جعت. البنات، بارطاجيو les lives، les j'aime، les commentaires، ومرحبا بكم كامل. restez branchés le jeudi ان شاء الله. bienvenue chez nous، boutique سيليا، ستيف دالاس، deuxième tranche، وندير la livraison à domicile. مرحبا بكم كامل، كل وحده باسمها، كل وحده بال compte فيسبوك تاعها. نقول لكم من عند سيليا بزوات بالكيلوات، انتهلاو في رواحكم ومرحبا بكم كامل. قالت لي بيزوات بالكيلوات، قالت لي من la voix تاعك عرفتك راكي تهضري، وتحضنت سيليا، قالت لها ça fait plaisir كي شفتك، وقالت لها نقول لكم بيزوات بالكيلوات كما ما تقوليها. عايشك حبيبتي. bye bye وفي امان الله. ان شاء الله، ان شاء الله يعطينا ربي الصحة وطولة العمر، وان شاء الله كل يوم نقعد ندير لكم في live، وكل مرة نلبس لكم غير la classe، وكل مرة نقلشكم toujours بالاناقه والشياكه chez boutique سيليا. كما قالت لنا قبيت المراة دال، شنو قالت لنا؟ La classe. La classe في دالاس. Deuxième tranche. Deuxième tranche. Bien sûr. هيا البنات، نتهلاو في رواحكم، la prochaine ان شاء الله ملتقانا يوم الخميس. ان شاء الله يا رب. على 6 مساء.